ضربت. اكثر شيء دكتور بلاحظ عليه الوجع هان دائما، عند دائما لما حدا يطب فيه. واكثر شيء كمان هو ظهره اذا حدا طب فيه. انا انضرب ما انضربت. مشكلة بهذا شو اسمه سلة. شوف مش محرزة. طيب خليك بس فيها شوي، بدي اشوف، بدي اجس. بس ليش لما حدا يصير بينجن؟ بس هاي النوعية زي هيك، هاي النوعية زي هيك. ما حدا بس ما بحبش حدا يطب فيه ولا بحب حدا. لا تطلع. بديش. جاي التعليم. امسك هاي. اعطيني واحدة بس بكون ناخذ الثانية. ضل واحد. خلاص. يلا.